من أكبر كذبات التاريخ لما محمود درويش كان بيهاجم إسرائيل في شعره، في نفس الوقت كانت حبيبته إسرائيلية. ولما المتنبي قال عن نفسه: السيف والبيداء تعرفني، ولكنه في الحقيقة كان أجبن من إنه يرفع سيفه عشان يواجه اللي قتله. والديل كارينجي اللي قال المقولة الشهيرة: دع القلق وابدأ الحياة، إلا إنه مات منتحر. ولا جان جاك روسو اللي ألف كتاب متكامل في فن التربية، إلا إنه في الآخر حط ولاده في ملجأ. هتلاقي كمان مارادونا طول عمره كان بيلبس قميص مكتوب عليه لا للمخدرات، إلا إنه كان أكبر مدمن مخدرات في العالم. ولا بلاتين اللي طول عمره مكتوب على قميصه لا للفساد، وبعدها أصبح أكبر رجل فاسد في العالم. وغيرهم كتير قوي. اللي حابة إن أنا أقوله: اقرأ كل حاجة، لكن إياك تصدق كل حاجة. العالم من حوالينا كله مليان بالكذب والتزييف والفساد.